بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. لازم كل خطرة يفو غوفونيغ ان بو راس الخيط اللي هو ليستواغ دو لالجيري باش واحد يقدر يتخيل هاد لومبلور تاع الكارثة اللي داروا لنا هذا. باسكو في 62 على بالك ورثنا الجزائر، يعني وقف الله، باسكو الناس ماتوا على جال في بسم الله في سبيل الله. دونك الارض هذه تاع ربي، على هذا كنقولوا وقف الله. دونك امانه كبيره يفضل نحافظوا عليها باش جابوها 130 اني دو كولونيزاسيون وحرب. ما كانش انتم تبارك عمركم كاين غير 7 سنين هذوك تاع 54 60 من قبل. كاين المقراني، كاين عميرو المقراني، كاين امير عبد القادر، كاين نسومر، كاين يا حسره بزاف. كل خطره من داك كاين اون اوبوزيسيون ولا اون ريزيستونس ارمي هكذاك. ومالغري سا الجزائر ما تحولت، ما تبدلت لي فالور تاع مالغري كو كون لا سي دو تو فار نو فالور نون با ايتي انفيكتي دان يوطا. قعدوا حنا القيم تاعنا هما. دونك في الجزائر ما شاء الله كان الشعب ما شاء الله كلش. ومن بعد جاو الفيران هادو. بوركوا سي كوم اون اريتي دان مورسو هكذا، مورسو فورماج رجعوا غريار ايكونوميكمون بارلون، فينونسمون بارلون، كلش حفروا داو هاد البونديه هادو، داو خلاو البلاد. شوفي وين لون ريدوي. هاك تشوف تخلع كاسكي سباس دي لومبلور، يعني كي تبدا تخمم تصرع. وراهم المسؤولين تو لي نيفو، واحد ما يتحرك، واحد ما قل، واحد ما رفد، واحد ما عيط. سون غاغ على كل حال. بصح ما بانوش، وكان يتبعوهم اللي نفاهم، كان يقتلوهم كلشي اقليه فيمون انفين. مي انا نهضر على اللي كانوا حاضرين، وزعما كنظموا روحهم في الاحزاب وباش يقولوا كلمه الحق ويعيطوا للشعب فوتي علينا. بلا ما فوتي عليك انا يا اخي. 2013 ملي بوتفليقه جاه لافيسي، وعلى بالكم خو الخابط هذاك هو اللي حكم البلاد والبونديه اللي معاه. كاش نهار هضرتوا كلمه الحق، كاش نهار فزافي نومي او موان لي فامي كوني ناف ولا لا فامي تاع حداد، ولا هضرتوا ولا قلتوا هو شاو داير سعد شامي. بورتون كنتو احسن من 2013 6 سنين والكارثه صايره والامبلور اللي صرات والدنيا ولات فلاغرون ديلي. واحد منكم منطق، علاش ما تقتلوش اليوم تقول صح تلعبوها بلي الحاكم بلي خامجي بلي الفساد بلي تو الموند دي كومبليس سورتو لي بارتي هادو، باسكو سوا ديزون ريبريزونت لا سوسيتي سيفيل والشعب فوتي علينا كلش. انتوما لي برومي كومبليس باسكو ما قلتوش كلمه الحق افاك توجور ليسبوار باش تدو مناصب، باش تكون عندكم نعمه وكلش. على كل حال كل حاجه اللي عندها بدايه لها نهايه، سي اوتوماتيك. هذه قاعده طبيعيه ما فيها لا شك. اليوم جاو لي فري زيريتي تاع اللي ماتوا اللي طهروا البلاد من الخبث تاع الكولونياليزم، جاو اليوم هاد الجيل تاع دوك يطهر الجزائر من الخبث اللي كيما نتوما. على بالكم على ماش راني نهضر على كاع لي فريمون خلاو البلاد تولي بلوس لوغ كومبليس. اليوم كي تسمع الفيلات ابو جرة سلطاني، ما نهضرش لويزا حنون يكسو يقراك ناس تاع تخرا يضرب، هما كاع خاربين اكثر منهم، واش كاسبين دروات غوش. الناس كاع خمزت، الناس كاع عدات، الناس كاع صفقت، الناس كاع شطحات، الناس كاع فرحت. كانوا عاجبها لا سيتي، تو الموند بروفيتي سوف لو بوبل مسكين كنتو تدفنوا فيه. الناس كاع بروفيتاو من هذه الحاله تاع الغش تاع السرقه وتاع القتيله وتاع الكذب وتاع عذاب وكلش دو بري و دو لوان. ولا ما قتلتوش فزافي بروفيتي دو ريزولتا اللي هي مع الاخر السرقه، خليتو البلاد فزافي غويني لالجيري. واليوم راك تشوفوا ليكزومبل تاع البارح لي جون خلاص سي نوتر مونتاليتي. و بورتون والله غير تحل تشوف لانفلونس كاسكي سباس دون سيغتي سون سي دي جون مودرن. هاد لي جون تاع دوك مودرن ils vivent le temps تاع اليوم لا تكنولوجي تاعهم، mais sont pas influencés par les valeurs négatives تاع les occidentaux. c'est pas des occidentaux, c'est des algériens. تسيبوا لابس دار بدا لي تروك، بصح كومون il réfléchit c'est le plus important. comment il pense c'est le plus important. كيفاش الزاكسيون تاعو c'est le plus important. لي ستوديون تبارك الله فيهم، ربي يسترهم ويحفظهم وينصرهم ان شاء الله. والباقي سي نورمال سون اوبليي لو راست. لي زافوكا تاني طوب لازم ديروا جورني لي كونفلي 48 ولايه. على بالي لو بوبل هذا دون سي ديفيرونت كومبوزونت il a vomi هذا البوفوار.
بصح ان شاء الله النصر راهو قريب، وكل نهار راهو نص، كل نهار نص، غير ما تقلقوا ما والو، احنا بشويه لو بليز امبورطون كيما شحال مقطع نعاود لكم، رانا على حق. والصبر ها هو الشهر تاع الصبر، مثال رمضان، نصبروا على الحلال ونصبروا عليه الشريب والماكله، نزيدوا نصبروا على كلش وهذه امتحان، وربي ينصرنا ان شاء الله. والسلام عليكم وصحة فطوركم، وربي ولا نهار الجمعه ان شاء الله 17 مي، نهار تاع النصر ان شاء الله. السلام عليكم والله يعاونكم.